بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا حكيم يا قديم يا الله يا الله يا الله يا الله يا بديع يا رفيع يا الله يا الله يا الله يا الله يا منيع يا سميع يا الله يا الله يا الله يا الله يا معيد يا مبيد يا الله يا الله يا الله يا الله يا عالم يا حاكم يا الله يا الله يا الله يا الله يا بعيد يا قريب يا الله يا الله يا الله يا الله يا حنان يا منان يا الله يا الله يا الله يا الله يا قادر يا مقتدر يا الله يا الله يا الله يا الله يا مقيل يا منيل يا الله يا الله يا الله يا الله يا وكيل يا كفيل يا الله يا الله رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وسلم الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير اللهم إني أسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم يا الله يا الله يا حكيم يا قديم يا الله يا الله يا الله يا الله يا بديع يا رفيع يا الله يا الله يا الله يا الله يا منيع يا سميع يا الله يا الله يا الله يا الله يا معيد يا مبيد يا الله يا الله يا الله يا الله يا عالم يا حاكم يا الله يا الله يا الله يا الله يا بعيد يا قريب يا الله يا الله يا الله يا الله يا حنان يا منان يا الله يا الله يا الله يا الله يا قادر يا مقتدر يا الله يا الله يا
يا الله يا الله يا مقيل يا منيل يا الله يا الله يا الله يا الله يا وكيل يا كفيل يا الله يا الله رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وسلم الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير اللهم إني أسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم يا الله يا الله يا حكيم يا قديم يا الله يا الله يا الله يا الله يا بديع يا رفيع يا الله يا الله يا الله يا الله يا منيع يا سميع يا الله يا الله يا الله يا الله يا معيد يا مبيد يا الله يا الله يا الله يا الله يا عالم يا حاكم يا الله يا الله يا الله يا الله يا بعيد يا قريب يا الله يا الله يا الله يا الله يا حنان يا منان يا الله يا الله يا الله يا الله يا قادر يا مقتدر يا الله يا الله يا الله يا الله يا مقيل يا منيل يا الله يا الله يا الله يا الله يا وكيل يا كفيل يا الله يا الله رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين
يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت. أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يكن له كفوا أحد. أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. يا الله يا الله يا حكيم يا قديم يا الله يا الله يا الله يا الله يا بديع يا رفيع يا الله يا الله يا الله يا الله يا منيع يا سميع يا الله يا الله يا الله يا الله يا معيد يا مبيد يا الله يا الله يا الله يا الله يا عالم يا حاكم يا الله يا الله يا الله يا الله يا بعيد يا قريب يا الله يا الله يا الله يا الله يا حنان يا منان يا الله يا الله يا الله يا الله يا قادر يا مقتدر يا الله يا الله يا الله يا الله يا مقيل يا منيل يا الله يا الله يا الله يا الله يا وكيل يا كفيل يا الله يا الله. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
اللهم إني أسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت، أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يكن له كفوا أحد، أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. يا الله يا الله يا حكيم يا قديم يا الله يا الله يا الله يا الله يا بديع يا رفيع يا الله يا الله يا الله يا الله يا منيع يا سميع يا الله يا الله يا الله يا الله يا معيد يا مبيد يا الله يا الله يا الله يا الله يا عالم يا حاكم يا الله يا الله يا الله يا الله يا بعيد يا قريب يا الله يا الله يا الله يا الله يا حنان يا منان يا الله يا الله يا الله يا الله يا قادر يا مقتدر يا الله يا الله يا الله يا الله يا مقيل يا منيل يا الله يا الله يا الله يا الله يا وكيل يا كفيل يا الله يا الله رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وسلم الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير اللهم إني أسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت، أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يكن له كفوا أحد، أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم.